السلام عليكم، مرحبا بكم الزر في اللون. واش راكم؟ j'espère que vous allez bien. aujourd'hui فيديو جديد وفلوق جديد. قبل ما نبداو لا فيديو ان شاء الله ديروا لي جيم، ديروا لي ابوني. ان شاء الله قبل ننزل لا فيديو نيه على 100 جيم على 100 ابوني دعمي ان شاء الله او نهدر. alors aujourd'hui فيديو جديد. Je vais partager avec vous l'anniversaire de mon mari. Alors restez avec moi قعدوا معايا باش تشوفوا les préparatifs. alors اول حاجه نديرها هو راح je vous montre comment on peut faire le papier cadeau اللي يجي مع الكادو من الداخل، لي كونفيتي اللي يجوا مع الكادو من الداخل. on arabe c'est حشو الهديه، c'est pas l'emballage, c'est الحشو الهديه تجي من الداخل، c'est comme des confettis. alors انا j'ai utilisé le papier cuisson. تويتو شحال من ورا. انا درت جي بريفيري لو بلون باسكو سامبلي بو. alors درت هذا alors تويتو شحال من مره، من بعد قطعته هكذا قطع صغيره طوال اون بلوس دي صغار فوالا. من بعد فتحته هكذا ابخي درته في هاد لابواط باش نديكوري به مون كادو. Voilà, ma commande elle est arrivée ce matin. Voilà, c'est un coffret de تاع مصحف. جات معاه سجادة، une verre à café, tasse à café. Il est trop beau. Les messages comme vous voulez. واش تحبوا تكتبوا فيه. وهذا المصحف و en français en arabe en même temps. وجات معاهم شمعة. Son odeur elle est trop magnifique. من بعد درت هذا البابي في هذا لو كارطون. ابخي ستفتو فيه من فوق، ديكوريتو هكذا سامبلي بو. فوالا سي سا. هنايا ديريكسيون لا كويزين. جي ديسيدي باش ندير لي ماكارون. جي اورغانيزي واش ندير واش ما نديرش. الوغ قلت نجرب لي ماكارون بور لا بروميير فوا، نجربوهم معاكم. الوغ نحتاج 75 غرام دو بلون دوف، 100 غرام دو sucre glace, 100 grammes de poudre d'amande et 100 grammes de sucre en poudre. فوالا نروح باش نطلع لو بلون دوف مع السكر ضفته اون 3 فوا 3 بارتي حتى يولي بلون. اي بور لا كولوراسيون مالوغوزمون كانت ما عنديش، مي جي اوتيليزي لو كاكاو. زدت له 50 غرام جو كاكاو خلطتهم بالباتور. من بعد حكمت لو سكر غلاس مع لا بودر داموند، خلطتهم مليح وزدت لهم لهاد الخليط وحركتهم بيان. الفو هذيك لا بودر داموند تدخل بيان. وزدت له 3 فوا اوسي 3 بارتي ماشي على ضربه، ونحركوهم فريمون نحركوهم مليح. من بعد درتهم في هاد بابي ديزولي لو مولا نتاع سيليكون، ودرتهم في الفور مدة 20 ولا 15 دقيقة سا ديبو الفور تاعكم، ما ياخذوش وقت في الطياب. هنايا رايحة ندير لا غاناج مونتيو شوكولا. نسحق 100 غرام دو شوكولا، لو كريم فريش ليكيد ولا جيلاتين هذه حلال. ونحتاجو الماء بارد. نحكمو لا جيلاتين، نحكمو 2 فوي ندخلوهم في الماء البارد. فوالا من بعد ما ذوبت هذيك شوكولا وسخنت لا كريم فريش، خلطته مع الشوكولا لا جيلاتين اوسي، خلطتهم مليح ونديرهم في الفريغو. التخوازيام بارتي جاتاك ما جينواز. هنايا نسحقو 4 بيضات، 100 غرام سكر بودر ولا فاني. نحتاجو ان فير دو كاكاو، ان فير de la farine, la levure chimique
يلفو هاد الحوايج لو كاكاو ولا فارين يلفو نغربلوهم بيان. ورايح نطلع البيض مع السكر، نخلطهم بيان حتى تولينا كوم الموس، حتى يطلعونا هذاك البيض. من بعد ما يطلعنا نزيد الفرينة يلفو نغربلوها ميم لو كاكاو. وكي نخلطو ما نخلطوش برك، يلفو نخلطو يا تكنيك نطلعو ونهبطو جوست في لي كوتي هكذا باش ما تهبطناش هذيك لاموس. سي سا لا تكنيك. من بعد درت انا في البلا تاعي درت له زبده ولا فارين، درته في الفوق 20 مينوت. درت زوج من هذا باسكو انا البلا درت زوج دو جينواز باسكو انا البلا تاعي صغيره، alors درت زوج. من بعد ما خلصت درتهم في الفريغو ليله كامله. وهنايا في الصباح كي نوض الصباح فوالا لا غاناش طلعتها بالباتور. وهنايا رايحه ندير مون غاتو لاير كيك تاعي. هنايا جو في فيغ دي زيتاج. وهنايا لو سيرو كانت ما عنديش سكر، وهنايا حكمت حليب سخنته، زدت له لا كريم فريش والسكر غلاس. et là je vais commencer à monter mon gâteau, l'air cake, voilà, c'est ça. Voilà, je vais faire le premier étage. نديرو هذيك لا غاناج اللي درتها معاكم من قبيله. فوالا انا خليتها لا غاناج خليتها ليله كامله، سي ميو باش تجي لكم بنينه. خليتها ليله كامله، ابخي سقيتو بهذاك لا كريم فريش والحليب. ainsi de suite. Voilà, deuxième étage, troisième étage, حتى le quatrième étage. Voilà, باش يجي لو غاتو طالع شويه، ما يجيش هابط. وهنايا فريمون جي غاليري باش ندير هذا لو غاتو. نديرو من جهه هاد لا غاناش نديرها من جهه تنحالي من جهه. من بعد سخنت الشوكولا نوار مع الحليب، ودرت هاد لو مونتاج لا جو سي با كومون il s'appelle, سي كوم il coule. فوالا درت له هكذا في لي كوتي. من بعد اللي بقى لي درت له في الميليو، ودرتها في الفريغو باش تبرد. من بعد نزيد نديكوريها. je voulais partager avec vous هاد الفكره. انا لا غاناش اللي بقات لي باش نديكوري بها من الفوق لا كيك تاعي، حكمت السيليكون درت له بابي نو سي بابي فيلم ديزولي، حكمت بابي فيلم درته في هذا البابي فيلم. ما درتلوش ديريكتومون في بوشادوي، لا بوشادوي ما درتلوش ديريكتومون. حكمت هذا السيليكون درته في سيليكون، ابري درتلو في لا بوشادوي. فوالا هكذا من توسخ لي بروب كوم سا. حبيت نشاركها معاكم هكذا ما توسخوش، باسكو كي نديرو ديريكتومون في هاد لا بوش يفون توسخو لا كويير اي تو. فوالا قطعت شويه من البابي فيلم باش يهبط. درتها ديريكتومون في هاد لا بوش. فوالا سي سا فريمون جو تروف سي اون بون ايدي. شفتها في اليوتيوب بس عند وحده بون ايدي.
وهنايا لي ماكارون تاعي كان ما عنديش وقت فريمون، ما عنديش جي با لوطون، حشيتهم بالشوكولا انيفرسير تو شوكولا. ابخي ما درت لير كيك ولي ماكارون في الفريغو، رحت باش نجبد لا ديكو تاعي. جبت هاد لو باك اللي فيه لي دوزان تاع انيفرسير فاتيتو، جبت واش نسحق ندير لا ديكور خفيفه، ما نديرش حاجه كبيره. نفخت كامل لي بالون روج، نفختهم كامل، ونفخت هذاك لو جويوز انيفرسير. بعد ما نفختو علقتو في الحيط، وجوست اكوتي درت لي بالون روج. فريمون جاني لي تري بو، سامبلي بو. لا جو في فيت باسكو سي لو طون باش يدخل من الخدمه. الوغ قلت والله غير ركعت لا سوربريز جوسكا لا فان. اي فوالا، هو كان عم بالو بالغاتو مي ما عم بالوش بالكادو ولا ديكو ايتو، ما كان ما عم بالوش، ما على بالوش. وهنايا جبت لاخيك تاعي من الفريغو بعد ما بردت لي هذيك لو شوكولا، وبديت نديكوريها من الفوق بلا غاناش اللي بقات لي. درت دي غوزاس اكوتي وفي الميليو اوسي. من بعد سوقته بالشوكولا، الشوكولا اللي عندكم. انا عندي هذا لي باليستون فير باسكو يحبهم يموت عليهم. وزيت لي ماكارون، هذو لي ماكارون ستهم لي ماكارون اللي درتهم، زيت ديكوريت بهم وشويه شوكولا اللي كانت عندي في الدار. فريمون لي تري بو. Aujourd'hui c'est ton jour, happy birthday. Tout le monde à la maison, happy birthday. Avec quoi nous fêtons, happy birthday. C'est maintenant ton moment, happy birthday. Aujourd'hui c'est ton jour, happy birthday. Tout le monde à la maison, happy birthday. Woo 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 woo, happy birthday. Woo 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 woo, happy birthday. Personne ne peut oublier. De la part de notre système, que notre famille reste toujours unie et sur le droit chemin. T'auras toute la vie pour refaire les comptes. T'auras encore toute la vie pour refaire le monde. Là y a que des gens que tu connais, et c'est ce jour qu'on attendait. Et puis tout ce bonheur tu l'as pas volé, et c'est ce jour qu'on attendait. Aujourd'hui c'est ton jour, happy birthday. Tout le monde à la maison, happy birthday. Avec quoi nous fêtons, happy birthday. C'est maintenant ton moment, happy birthday. Aujourd'hui c'est ton jour, happy birthday. Tout le monde à la maison, happy birthday. Woo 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 woo, happy birthday. Woo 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 woo, happy birthday. Cette fois c'est pas la première, c'est toi qui es dans la lumière. Il y a tous tes amis d'aujourd'hui et tes amis d'hier. Le champagne coule en rivière, la maman sera fière. Tu prends de l'âge et c'est pour ça qu'elle t'a mis dans ses prières. Et pense à la famille, chaque fois que tu montes, il n'y aura que la famille. Si un jour tu tombes, c'est ça pour la vie. Chaque fois que tu montes, il n'y aura que la famille. Si un jour tu tombes, là y a que des gens que tu connais,